تحقيقنا ترتيب تراهم أو لهجة كمان مؤكد أصلا تحقيقهم شو ترتيبا قدرنا مع الشيخ عبد الرحمن السديسي وتدريب كبير الحمد لله رب العالمين لهجة كمان راس طريقة كمان تدوير تحقيق موي ترتيب موي تدوير موي الشيخ سعود بن إبراهيم الشريك الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبدل شو طريقة بدل شو تدورنا ستة شو حاضر أو لهجة مؤكد خلاص بيا هذا ما بعد الشهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مكة رأس وسب بدل شو سبيد بدل شو سبيد تيز شو هذا سبيد كلها سندا كم طريقة ورد تحقيق ترتيب تدوير حذر أو هذا رميت أو رسول أوس ده تبكي أذان مكملة سكرت ولا ده بتصور دليل ده درس ولا أذان ده الله أكبر الله أكبر الله Asana murdili das endas ki des or ki tasbili ki baba gan das no da azan da tariqa hum kamal ejaba ras yani gora da tilawat zawada tariqi में तो हम बरस लहजा क्योंकि और azan भी रहता है और अल्हम्दुलिल्लाह जो सलूर लहजों की जमा रिकॉर्डिंग azan चली था रस की बयान हिजाज और ده سرق دورة كافيين كان نور ده طول مسميات مش بناس بس سيش مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل عليه يا رب صل عليه يا رب صل عليه صلوات الله عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 يا رب العالمين الله الله صل على طه الأمين الله الله في كل وقت وحين الله الله املأ قلبي باليقين الله الله
ثبتني على هذا الدين. الله الله ما في قلبي الله الله الله. वो तन्हा कौन है अल्लाह अल्लाह, बादशाह कौन है मेहरबान कौन है, क्या अच्छी शान है अल्लाह अल्लाह, उसके सब निशान है अल्लाह अल्लाह, सब दिलों की जान है अल्लाह अल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह ما في قلبي غير الله الله، لا إله إلا الله الله الله، محمد رسول الله الله